اليوم أول حاجة نقول لكم كوكو وينكم شنو أحوالكم مرحبا. Aujourd'hui j'ai décidé de vous parler en arabe. شنو باش نعملوا اليوم je vais vous donner des conseils. أول حاجة علاش les élèves ما يحسنوش وما يبروفيتوش من الماتيير من l'épreuve du français pour en tirer le maximum de notes. علاش يلزمنا نستغلوا الفرصه وناخذوا الماكسيموم دو نوت. به كيفاش يقول القائل اول حاجه il faut pas stresser pour ne pas bloquer. اول حاجه ما نقعدش على اعصابي il faut pas stresser نقول برا الاكزامان هذايا واني كعبله كيفاش باش نعديه وباش نجيب نوت خايب. هذايا لا بروميير شوز. اول حاجه ما نعملش ستريس باش ما نتبلوكاش وما نحممش الاكزامان. دو il faut pas sous-estimer l'épreuve ni la surestimer. لا نحقر الاكزامان وانت فيه لا نعطيه قيمه اكثر من اللازم ونخاف لين نبالكوا ونهلكوا. Troisième chose, la gestion du temps. هو ديما في le prof de français pour toutes les sections, y compris la section sport. ديما حتى كان ما فماش langue في section sport, ديما laisser à les 10. Donc c'est la moitié de l'épreuve. Donc يلزمني نقسم وقتي مادام اللانغ ولا l'étude de texte qui soit فيها langue ou compréhension ولا compréhension كهو على 10 نخصصلها ساعة والليسي نخصص له ساعة. إذا كان كملت الساعة الأولانية وما كملتش l'étude de texte يلزمني نقص. إذا كان بدأت الساعة الثانية نخدم ليسي على خاطر على 10 وبعد نرجع ونكمل les questions que je sautais. يعني il faut savoir gérer le temps. ما نضيعش وقتي ونتفجع كي نلقاها غير ربع غير 4 وندخل بعضي. Quatrième chose, la lecture des questions de compréhension avant la lecture du texte. قبل ما نقرا النص نتاعي اول حاجه نعملها نمشي نقرا لي كيسيون. علاش؟ خاطر لي كيسيون هما يفهموني التكست. ساعات فما الكيسيون 2 تكون ريبونس على الكيسيون 1، ساعات الكيسيون 3 تعاوني باش نفهم الكيسيون 2. دونك راهو النص نجم نفهمه ا بارتير دي كيسيون دو كومبريونسيون. كي نقرا يقول لك لو ناراتور نفهم ديجا فما راجل يحكي مش مراه تحكي. دونك لي كيسيون دو كومبريونسيون يعاونوني. يقول لك مثلا في الكيسيون دو كومبريونسيون لو ناراتور سوفر، ما باش نحكي على سوفرانس باش نحكي على دولور. Donc les questions de compréhension me permettent de comprendre le texte. يلزمني نقرا les questions قبل قراية التكست. حاجة أخرى زادة la lecture des explications des mots difficiles. كي يعطيك des mots difficiles ما يلزمناش نحقروهم. il faut pas les négliger. راهم مهمين على الآخر. اش نعمل؟ نقرا النص au fur et à mesure وين تجيني كلمة صعيبة نمشي نرجع لها ونقراها ونثبت في المعنى متاعها باش ما نبعدش بالمعنى متاعها على النص على الكونتكست. donc يلزمني ما نطفيش les explications. 6. Les indices textuels. ردوا بالنا كي نبداو في الكيسيون دو كومبريونسيون مش ديما نخرج الانديس تكستويل راهو بيرت دو طون. اذا كان قال لك مثلا سؤال عطاك سؤال وما قالكش اعطيني الانديس تكستويل اكوا سير دو دوني ان انديس تكستويل. راهو تجيبو صحيح ما فماش بونوس ما فماش بلوس تجيبو غلط كيف ساعات تولي ينقص لك النوت خاطر تعمل كونتر سونس تعمل كونتراديكسيون في الريبونس نتاعك. يعني جوست نعطي كان لا دوز ما نزيدش. راهي الزياده ما تعني حتى شيء. جوست اذا كان احنا باش نكونوا دي جون براغماتيك عمليين راهي جوست تضيع وقت ما تعطيش الزايد. tu réponds juste au demandé. يعني تقرا الكيسيون دو كومبريونسيون ثبت روحك شنو هو المطلوب منك. اذا كان on a demandé une justification un indice textuel وقتها تخرج الانديس sinon تعطي juste la bonne réponse. ما ردوا بالنا فما astuce شويه اون روز فكره. اذا كان انت حرت وما لقيتش لا بون ريبونس وقتها اعطي الانديس تكستويل. مثلا يقول لك de quoi souffre le personnage principal. انت قيت الانديس تكستويل لكن ما فهمتوش ما عرفتش تعاود تعبر بكلامك. شنو تعمل؟ مثلا تقول le narrateur souffre puisqu'il dit مثلا 2 points et tu donnes l'indice textuel. على القليله ما تاخذش مثلا 2 sur 2 تولي تاخذ 1 point sur 2. كي تخرج الانديس تكستويل وهو ما طلبش منك معناها انت ماكش قادر باش تعمل reformulation mais juste tu as trouvé l'élément qui représente la bonne réponse. تاخذ la moitié de la note. على القليله نحط l'indice textuel. je passe au procédé d'écriture. أول حاجة فما فرق. il y a une différence entre procédé d'écriture aux figures de style. راهو l'ensemble هو le procédé d'écriture الوسائل متاع الكتابة واللي figure de style هي جزء من les procédés d'écriture هي الأساليب. احنا في الغالب presque 99% ديما on demande les procédés d'écriture. التلامذة هذه لابت نوار. فما برشا تلامذة يخافوا يبدا الكيسيون على 2 ادمي وما يعرفش يخرج بروسيدي ديكريتور. انت كي ما تنجمش لي فيغور دو ستيل ايفيت امشي شوف حاجه اسهل. شنو هي الحاجه الاسهل؟ فما حاجتين يا اما تخرج لو شون ليكسيكال ويا اما تخرج لو تيب دو فوكابولير اوتيليزي. شنو هو الشون ليكسيكال؟ هو الحقل المعجمي يعني مجموعه كلمات
في علاقة بنفس الفكرة. مثلا يلزمك بيان سور تخرجهم من النص، تمشيش تجيب من راسك، رد بالك راهو فما فيريفيكاسيون، لي كوريكتور فيريفي، نرجعوا للتكست ونشوفوا الكلام اللي عطيته في الشون ليكسيكال اكزيست او نو. يعني تعطي كان الكلام الموجود في التكست وتعطي كوم لي اكري، معناها مثلا كلمة على فان اس خلاها على فان اس، tu ne changes pas، معناها ما تبدلش في الكلام. الحاجة الثانية هو انك تخرج شون ليكسيكال. شنو هو شون ليكسيكال؟ مثلا يقول لك dégager مثلا un procédé d'écriture qui met en relief مثلا la passion du personnage principal، باش تحكي على المحبة، على الباسيون اللي يحس بها. شنو باش تقول انت؟ مثلا ما نجمش تخرج فيغور دو ستيل، ما تفهمش لي فيغور دو ستيل، خرج شون ليكسيكال، امشي شوف كل الكلمات اللي عندها علاقة بالباسيون. مثلا amour، amoureux، aimer، fou amoureux مثلا، son cœur bat très fort. donc ماذا بينا نخرجوا دي مو، كلمات ولا دي اكسبرسيون، عبارات، مش نخرج جمله طولها طولين وعرضها عرضين ونقول فوالا جي ديجاجي لو شون ليكسيكال. نو. وننصحكم ا مي زيليف جو دوموند 4 مو، ديما نخرج 4 كلمات. اذا كان صعب عليك الشيء، عندك كلمه مثلا تنجم تقسمها، عباره تنجم تقسمها في 2، اقسمها في 2. تنجم تعطيك دو مو اون رابور افيك لو شون ليكسيكال. وما ننساوش زاد لازمنا نسميوه لو شون ليكسيكال. مثلا يقول لك dégager le champ lexical qui met en valeur مثلا la passion du personnage principal. Tu vas dire مثلا le champ lexical qui met en relief la passion du personnage principal et le champ lexical de la passion et le champ lexical de l'amour مثلا. ولا et le champ lexical مثلا de la souffrance، وتحط لي مو اللي يعبروا. مثلا pleurer، إذا كان حكينا على souffrance باش نقولوا pleurer، amertume، مرارة، éloignement، larmes، دموع. دونك فوالا تعطي اسم الشون ليكسيكال تسميه وتعطي 4 اكسبرسيون. كان ما نجمش تسميه حط لو شون ليكسيكال، اعمل 2 بوان واعطي 4 مو ولا 4 اكسبرسيون انتر غيمي. إذا كان زاد ما نجمش تخرج شون ليكسيكال، فما لو تيب دو فوكابولار، تنجم تقول il a utilisé un vocabulaire mélioratif، مش amélioratif، mélioratif. ولا تقول vocabulaire appréciatif ولا valorisant، يعني كلمات إيجابية. مثلا il va parler مثلا de l'importance، مثلا il va parler ولا تخرج le vocabulaire péjoratif، dépréciatif، dévalorisant، يعني السلبي. مثلا tu vas parler des effets néfastes de la guerre، tu vas dégager le champ lexical، le type de vocabulaire، le vocabulaire péjoratif. تقول استعمل مثلا blessé، mort، sans. donc الفوكابولار الكلام اللي معناه سلبي، un vocabulaire péjoratif. donc إذا كان حرت نمشي لوجه الشون ليكسيكال ونسميه، نعطي 4 اكسبرسيون ولا 4 مو. واذا كان حرت زاد نجم نخرج لو تيب دو فوكابولار، نقول il a utilisé un vocabulaire amélioratif، نسميه زاد appréciatif ولا valorisant، ولا العكس péjoratif، dévalorisant، dépréciatif. ما نقولوش بوزيتيف ولا نيجاتيف. جو باس ا ليسي. احنا قلنا الساعه الثانيه مثلا ولا الساعه الاولى ليسونسيال جو كونساكر 1 اور ا ليسي. بالنسبه للليسي، اذا كان جيت نقرا في الليسي وقيت السيتاسيون صعيب عليا برشا، نطفيها، جو لا كاش افيك ما مان. Donc on a parlé de l'essai. إذا كان صعبت عليك السيتاسيون ولا لافيرماسيون الأولانية، tu la caches avec ta main وشوف الكيسيون اللي تجي بعدها. الكيسيون كي تبدا السيتاسيون صعيبة، راهي الكيسيون elle vient expliquer و orienter l'élève، تفهمك وتوجهك. يعني غطاها جوست هذيك باش يكون فما علاقة بين التكست والليسي. غطاها ومشي اقرا الكيسيون وشوف بيان سور qu'est-ce qu'on vous demande. هو le plus souvent احنا نطلبوا un texte argumentatif مش explicatif. donc vous répondez à la question à l'aide d'un texte argumentatif. ديما on demande un texte argumentatif ماهوش texte explicatif. bien sûr l'essai ترد بالك من الكيسيون حسب المعنى نتاع الكيسيون. اذا كان يطلبك فما سوجي معناها كي demande une position catégorique، مثلا يقول لك شنو رايك في حاجه، تنجم تعمل بوزيسيون كاتيجوريك. يقول لك مثلا لو سوفونير دو لورو بو انترافي بو ريبريزونتي ان اوبستاكل، نجم تقول وي. سوفونير مالورو ريبريزونت ان اوبستاكل، نجم تاخذ بوزيسيون كاتيجوريك ايسي. كان حبيت انت تعمل بوزيسيون نيونسي سي بوسيبل اوسي، نجم تقول il nous entrave c'est un obstacle، ولا في الدوزيام بارتي نو ساعات c'est une motivation، c'est un facteur motivant، يعني حافز باش ننجحوا، باش نغيروا، باش نحسنوا. donc انت اذا كان اخترت البوزيسيون كاتيجوريك، il y a bien sûr une seule partie dans la partie développement. كان اخترت انت بوزيسيون نيونسي، bien sûr il y a deux parties.
فما دي سوجي كي سو بوز دو بارتي اللي هي البوزيسيون نيونسي. اذا كان انت حرت شنو تعمل ديما فكر غيزون اون تيرم دو افونتاج و ديزافونتاج، لكن ما تكتبش على الكوبي نتاعك افونتاج ديزافونتاج. حاول انك تعبر على لي زافونتاج والديزافونتاج بصوره انديريكت باش ما يكونش الموضوع نتاعك البلان نتاعك ماشينال، يعني اوتوماتيك ماهوش مش خاضع اللوجيك الريزونمون. ديما كي تبدا بوزيسيون مثلا يحكي لك على الغير يقول لك لا غير سي ان فليو، تقول له وي مصيبه سي اون كاتاستروف. فما لي ميريت دو لا غير وفما زاده لي دانجي دو لا غير. انت خمم افونتاج ديزافونتاج، خرج على الكوبي مثلا كلك نوت هذا من لي زافونتاج وهذا من لي زانكونفينيون. كي تحكي ايفيت دوتيليزي افونتاج انكونفينيون، عوضهم بكلمات خير من هكاك، مثلا لي دانجي لي بيريل باش تحكي على لي زانكونفينيون، احكي على لي ميريت لي بروفي لي بينيفيس باش تحكي على الحاجات الايجابيه. on passe à la langue. وبيان سور ماذا بيك في الليسي تعمل 3 بارتي كلار، الانترودكسيون تظهرها، البارتي ديفلوبمون كان فيها 2 بارتي تفصلهم بليني، وظهر كيف كيف الكونكلوزيون. الانترودكسيون والكونكلوزيون بريسك دو ميم فوليوم نفس الحجم، كيف كيف اذا كان عندك اسي فيه 2 بارتي يكونوا من الميم فوليوم. وماذا بيك الظاهر اللي انت عملت انترودكسيون وكونكلوزيون ديفلوبمون على خاطر الكوريكتور سي اون بيرسون. معناها اذا كان انت ساعات بديت تعاود في نفس الافكار في الليسي في البارتي 2 ومشيت عملتهم ساعات نعمل نفس الغلطه، تعاود نفس الافكار في البارتي كونكلوزيون لكن تفصلهم بليني فيد، راهو ساباس معناها تظهر انها كونكلوزيون، خاطر مش كيما اسي كامل كيما اسي مش كامل. يعني ديما ظهر روحك الا انت كملت وعملت بارتي كونكلوزيون. وزيد استعمل لي كونكتور زادا، لي كونكتور اللي ظهروا لا انت تعمل في لي زارغومون، لي كونكتور زادا اللي اكل لي مو بوغ انترودوير لي زيكزامبل باش يظهروا اللي انت عطيت دي زيكزامبل. ما تطولش في الاكزامبل، تنجم تحكي اكزامبل من حياتك انت، اسكو نابيل معناها بويزي دون لا في بيرسونيل دون ليكسبيريونس فيكو من حياتك الشخصيه، لكن ما تطولش باش ما توليش اون معناها ما عادش ارغيومونطاسيون تولي ريسي. حاجه اخرى تو وصلنا لللونغ. اللونغ شنو هي اللونغ الكل؟ فما دو مود هكا هو، وفما سي رابور لوجيك. الدو مود هما السبجونكتيف والكونديسيونيل، اعمل عليهم طلة في اي كتاب، في شوف الفيديو اللي عملت فيها السبجونكتيف والكونديسيونيل، اعمل طلة شنو كيفاش نصرف في السبجونكتيف كيفاش نصرف في الكونديسيونيل. ما همش صعاب بالكل، انا نعمل لكم اون بيتيت فيديو للمزروبين اللي يحضروا ليله صلى الله، وان شاء الله بعد هذه جوست بعد هذه. والسبجونكتيف اعمل طله خفيفه كيفاش تصرف في السبجونكتيف، وشنو من الحاجات اللي تخليك تستعمل اوبليغاتوارمون سبجونكتيف، والحاجات اللي تخليك تستعمل كونديسيونيل. وعلاش تيكلم ما يجيش ربيع ساعه اعمل طلع على الفيديو على السبجونكتيف فيديو نتاع الكونديسيونيل تو تفهمهم وحضرهم. بالنسبه لي رابور هما 6. الكوز هي السبب، لا كونسيكونس هي النتيجه، البوت هي الهدف، ليبوتيز هي الشرط، ولوبوزيسيون هي التناقض بين حاجتين، والكونسيسيون هي انك تستنى حاجه تلقى حاجه اخرى. يعني حط اكزامبل لكل حاجه تو تستانس بهم، ما همش صعاب، جوست حتى اسمع لي فيديو ولا طلع الفيديو الا فيهم لي رابور لوجيك فيت في. يعني انت كي يعطيك دو فراز مثلا ولازمك تتذكر شويه على الكيسيون، ساعات يعطيك دو فراز وش يقول لك ايدونتيفي لو رابور لوجيك اكسبريمي دون سيت فراز، وبعد يقول لك ريكريفي سيت فراز اون اكسبليسيتون لو رابور لوجيك دو كونسيكونس بار اون سوبوردوني. تي هو قال لك ظهر لي كونسيكونس اش معناه، يعني ديجا هو عطاك الكوز، خاطر الكوز والكونسيكونس مربوطين ببعض. كي يعطيك دو فراز يقول لك شنو هو الرابور وبعد يقول لك ظهر لي الرابور دو كوز، راهو ديجا عطاك الرابور دو كونسيكونس. كي يقول لك ظهر لي الرابور دو كونسيكونس راهو ديجا عطاك الرابور دو كوز. باهي جو باس او فوكابولار. بالنسبه للفوكابولار غالبا يعطيك كلمه مسطره ويقول لك دوني لو سينونيم دو مو سولونيي بوي امبلويي لو دون اون فراز. يعني انت باش تعطي السينونيم نتاع الكلمه اون فوا تو as trouvé لو سينونيم باش تستعمل الكلمه اللي لقيتها، مش الكلمه اللي عطاها لك في الاكزامان باش تستعملها في جمله. نو tu vas utiliser le mot que tu as trouvé باش تستعمل الكلمه اللي لقيتها في جمله. وحاجه ثانيه، انت شنو المشكل في الجمله؟ حتى كان تصعب عليك جمله استعمل مثلا انت تقرا سيانتيفيك استعمل جمله من السيونس، تقرا لاتر عمرك زعما ما عرضتك جمله حتى احكي على روحك مثلا اللي انت مغروم بالجو فيديو، احكي على حاجه تحبها، جمله ريتها حتى في لي ريزو سوسيو. دونك حاول تعمل اون فراز معناها يفو شيرشي décrocher les points à tout prix، حاول تنطق تفك لي نوت à tout prix. donc ساعات on vous donne un mot ونقول لك اعطيني السينونيم نتاعو وبعد استعمل، وبعد نقول لك الكلمه الاولانيه استعملها في un autre sens. ديما اقرا مليح الكيسيون، مثلا يقول لك لا بي، يعطيك لا بي في معنى مثلا
هي le contraire l'antonyme de la guerre. هي في معنى l'entente. وبعد عليك يقول لك اعطيني utiliser le mot paix في avec un autre sens. تولي تقول مثلا je vis à la campagne pour chercher un peu de paix, à la recherche de la paix, يعني à la recherche du repos. يعني نجم يعطيك كلمة ويقول لك استعملها avec un autre sens. دونك ثبت روحك في الكيستيون باش تعرف ايش تستعمل. هو غالبا كي يعطي كلمه يقول لك اعطي السينونيم نتاعها وبعد استعمل السينونيم في جمله، ولا ساعات يعطيك الكلمه يقول لك اعطيني السينونيم نتاعها وبعد يقول لك استعمل الكلمه اللي ديجا عطيتها لك بمعنى مختلف في جمله. ردوا بالنا ساعات يقول لك utiliser le mot que tu as trouvé dans une phrase personnelle. كي يقول لك phrase personnelle يعني ما تستعملش il faut، ما تستعملش il y a. داكور فوالا. ان شاء الله يكونوا هاللي كونساي نفعوكم. اسمع مره واثنين وثلاثه الفيديو ان شاء الله تكون نافعه. واتوندي موا جو في فو فير زادا اون فيديو بالعربي اللي هي تعاون التلامذه اللي نوتهم طايحه وهما دي زيلاف اون ديفيكولتي، على قليله على قليله الاخر يدبر شويه نوت خير من اللي يطيح حتى النوت ياسر طايحه ولا حتى ساعات زيرو. Voilà, j'ai terminé. Salut, je vous remercie.